من أقوى علامات السيارات لآخر 100 سنة كاديلاك. خلينا نتعرف على بعض المعلومات والحقائق عن هذه الشركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف، وجاء الوقت نتكلم عن كاديلاك. كاديلاك المصنع الأمريكي للسيارات، اللي الاسم نفسه كاديلاك ما هو باسم أمريكي، بل إنه اسم يتبع لعائلة فرنسية، اسم نفس الشخص اللي أنشأ مدينة اسمها ديترويت في الولايات المتحدة الأمريكية. ديترويت تعتبر هي المنشأ الأساسي للسيارات في الولايات المتحدة الأمريكية لو تكلمنا على الستينات والسبعينات. مؤسس الشركة هنري ليلاند نفسه عنده خبرة جدا كبيرة في مجال الدقة ومجال الهندسة الصحيحة، لأنه كان يشتغل في مصنع للأسلحة، ومن عمله في مصنع الأسلحة قدر يكسب العديد من المهارات اللي كلها تتمحور على الدقة والهندسة. الشعار السلوغان اللي كانت تمشي في شركة كاديلاك اللي هو ستاندرد اوف ذا وورلد، يعني احنا نحط أساسيات الصناعة في العالم. فمن قوة الموضوع وكيف انه الدقة كانت عالية عند نفس ليلاند، فكان يجيب مجموعة من نفس العاملين في المصانع، يجيب 3 سيارات، يفكفكوا السيارات قطعة قطعة، بعدين يجيبوا حكام ويبدأ مسألة تركيب السيارات. نفس هذول فرق يبدأوا يركبوا السيارات، مفروض انهم يركبوا السيارات خلال 3 أيام قطعة قطعة وهي مخلطة مع بعض القطع، ويقدروا يجيبوا السيارات ويروحوا يختبروها على الطريق ويبينوا دقتهم واحترافيتهم في العمل. كاديلاك كانت أول شركة تقدم سيارات بكابينة مغلقة عشان الأمطار وما الأمطار ما تجي عند السيارة. تخيلوا كاديلاك. وفكرة الكابينة المغلقة قادت نفس شركة كاديلاك إلى تطوير تقنيات أكثر عشان المحرك يصير أقل ضوضاء وأقل إزعاج، وأيضا التقنيات الداخلية حقت الرفاهية تكون أفضل، وأيضا على أساس إنه يحطوا عزل لنفس المقصورة فيعزل نفس اللي راكبين جوا عن الصوت والإزعاج اللي موجود برا. كاديلاك أول شركة سيارات تقدم مصابيح كهربائية في نفس السيارة. كاديلاك أول شركة في العالم تقدم لنا المفتاح لتشغيل السيارة بدل الطرق التقليدية اللي هي القديمة اللي كانت موجودة، الطرق المتعبة في تشغيل السيارة على وقتها. وبرضه هم نفس الشيء اللي قدموا مسألة تنفيس الكفرات ونفخ الكفرات في السيارات حقتهم زمان. الموضوع ليش مو مستمر للحين مع سيارات كاديلاك ما حد يدري. الكابينو رجل عصابات جدا خطير وله أعداء جدا كثير، فلازم يكون عنده سيارة مختلفة. فكان عنده كاديلاك، والكاديلاك حقته مختلفة عن غيره لأنها مصفحة، يعني مقاومة للرصاص نفسه ما يصير شيء. فلما تم القبض على الكابينو أخذوا السيارة حقته، وصارت سيارة مين؟ صارت سيارة روزفلت على وقتها، وصاروا نفس الرؤساء الأمريكيين عندهم سيارات مصفحة مقاومة للرصاص. ونفس رجل العصابات الكابينو كان عنده سيارات مرة رايقة من كاديلاك، فعنده موديل 29 كان رائع. هذا الموديل هو نفسه، هي نفس السيارة حقت الكابينو اللي تم استخدامها في The Godfather و The Untouchables من الأفلام القديمة. وأيضا نفس هذه السيارات ما صلحوا الجروح اللي موجودة عليها، يعني الرصاصات اللي ضربت فيها كل شيء، على أساس إنه يعني الأوثنتسيتي، إنه أصالة السيارة حقت مجرم العصابات، وللحين موجود السيارات بنفس حالتها. وعلى فكرة نفس مؤسس شركة كاديلاك هو ولده تركوا الشركة نفسها وراحوا أسسوا لهم شركة ثانية. اسم الشركة الثانية فورد، وبعدين المفروض نتكلم عليها بفيديو منفصل وش اللي صار مع فورد. وكاديلاك كانت هي أول شركة سيارات تعرفنا على ال8 سلندر، سيارات 8 سلندر في الماكينة، وأيضا أول شركة تحط لنا 16 سلندر. فكانت هذا الكلام في الثلاثينات زمان حطوا 16 سلندر في السيارات. وبعد الحرب العالمية الثانية كاديلاك أيضا قدموا ابتكار لأول مرة في السيارات، الزجاج الأمامي يكون مايل شوي، وهذا الشيء كان يتباهوا في وقتها انه الزجاج الامامي مايل. على فكره انا اول قطعه قزاز كذا انتهينا، لا هم كاديلاك ضبطوه بالشكل هذا وتباهوا في هذا الموضوع لانه يعطي ديناميكيه كثير للسياره. وشيء لازم كلنا نشكر كاديلاك عليه، لانهم هم اول من اوجد التكييف داخل سياراتهم، وطرح التكييف كميزه داخل السياره. فعندنا هنا لو ما كان في تكييف الله يستر في الصيف كان وضعنا كيف. وسيارات الكاديلاك فيها قطع كثير مختلفه الاشكال والابعاد، فكاديلاك تعتبر ثاني اكبر مصنع للقطع ثلاثيه الابعاد، يعني يطبعون قطعهم ثلاثيه الابعاد بعد جنرال الكتريك. علشان كذا كانت الاشكال اللي موجوده في الثمانينات مع سيارات كاديلاك مختلفه عن غيرها بحكم وجود تقنيه طباعه ثلاثيه الابعاد عندهم. وهذا الكلام في الثمانينات، يعني وقتها كانوا هم يطبعوا القطع الخاصه فيهم طباعه ثلاثيه الابعاد. وكمان كاديلاك كانت اول شركه تقدم الايرباج، الكيس الهوائي لنفس قائد المركبه عشان الامان حقه عشان ما يموت. والسيارات الامريكيه الرئاسيه تقدر تمشي حتى لو كل الكفرات منسم الهواء فيها بالكامل، لانه فيها تقنيات خاصه
خاصه، يمكن كمان لازم نسوي لها حلقه خاصه. ولما صارت المشكله على جنرال موتورز قبل سنوات ومشاكل الماليه وكل حاجه، وكان في كثير من الشركات تحت جنرال موتورز بتسكر، حتى جنرال موتورز نفسها الحكومه الامريكيه تدخلت وقالت كل الشركات تسكر الا كاديلاك. كاديلاك احنا حكومه بنوقف معاها لانه الشيء اللي سوته في صناعه السيارات شيء جدا كبير وكان ثوره، فهنا نعرف انه كاديلاك بالفعل اسطوره في عالم السيارات. ونهاية الفيديو كل فيديو يقولوا لنا وش الشركة الثانية اللي تبغوا عنها معلومات. عندكم اودي موجود لكم التفاصيل في وصف الحلقة، تقدر تروح للفيديو حق اودي وتشوف معلومات عنها. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.